نحن يا جماعة اصله هنا حلالين، اما ذا البشير ده عنده حلالين بس، اصله والله غيره ما عنده كله، ما عندنا بنتغاشى ساي، حلالين بس. نحن والله ما الناس متعلمين ولا شيء، لكن عنده حلالين بس، حلالين. اول نمرة واحد يعمل نفسه قومي، يحل المجلس الوطني، يحل جميع الوزارات، يشكل حكومة عسكرية في جميع الولايات. الولايات دي ذاتها يلغينا خمسة ستة أقاليم، الاقليم الشمالي، الاقليم الشرقي، الاقليم الغربي، العاصمة المثلثة، الاقليم الاوسط، الاقليم الجنوبي، وخلاص. ده مو قادر عليها، وغالب ناس دول مهررينه مخوفينه. خليه صالح اسرائيل دي، هذا كله جاينا منها. اموركم تبقى باسطه، يا اخي احنا فلسطين دي 27 سنة معذبين مع فلسطين، يا اخي احنا ما النبي الشابكنا قايم فلسطين دي الشابكنا، نحن ذاته ما عرب يا زلمة، والله ما عرب، ما عرب ذاته. يا اخي الشابكنا هو شنو الناس دي؟ يا اخي القدس وفلسطين، القدس وحماس والشجر الاحمر، نحن ما عندنا مالهم يا زلمة. الناس بشوفهم عايشهم غادي غادي مننا يا اخي، هم ذاتهم في اوروبا طايرين وين وين مرتاحين يا اخي، كل يوم مارقين برفح دي وجايين داخلين. نحن محاسبيننا لهم ذنبنا هنا يا جماعة، ما يطيرون مننا كذا والله. كي اسرائيل ان شاء الله تحرق فلسطين. العصيان راي شنو؟ دايرين بايشنو نحن، دايرين بايشنو نحن. هم ذاتهم شغالين جوا في اسرائيل، يمشوا الصباح يجي المساء، المليون شغالين في اسرائيل جوا، معذبيننا نحن 27 سنة محاصريننا عشان اسرائيل. نحن ما عندهم حماس يا اخي، حماس تحرق فلسطين، تحرق غرب البحر، ما عندنا بها يا زول. ما يشوفونا معايشنا وين يا اخي. البشير يا سوى الاثنين ده لا اختان والله. بعد ثاني احنا سينا ورحنا تحركتنا وكركرت والله العظيم. الجوع ده قتل الناس والمرض قتل الناس، كمان ترفع في الادوية، الغاز خلينا، الرغيف خلينا، واقع كله نجاسف معاه يا اخي، بالعيش وبالطعميه وبالتقوى وبالمصايب يا اخي. وجبة واحدة للطماطم لا باكر نقنب عاد الشعب ده كله كده طعميه للصبع باكر يا اخي. ما تقع عندك رحمه يا اخي، خلي عندك رحمه.